عاملين ايه يا رب؟ كلكم تبقوا بخير وسعادة وهنا. بصوا يا جماعة، هنبدأ اليوم هنا اهو من امام الشمس. طبعا احنا في اسئلة كتير بتجيلي والكلام ده كله، انا قلت ابدأ اليوم والحلقة من الشمس، يعني من امام الشمس، عشان بس ما تقولوش احمد بيحط توبيك وبيطلع لنا في الفيديوهات ولا بيعمل اضاءة خفيفة تبين ان هو ما عندوش ان الشعر بتاعه ما بقاش زي ما هو. ادينا اهو قدام الشمس، وان شاء الله هكمل الحلقة في البيت، بس انا قلت اوريكم يعني الموضوع عامل ازاي، وان انت بتزرع وانت بتطمن، ما تقلقش من اي حاجة. انا داخل في السنة الثالثة او الرابعة من الزراعة، والدنيا الحمد لله رب العالمين، فضل من عند ربنا، ولا بستخدم توبيك ولا بستخدم حاجة، والدنيا كويسة الحمد لله. قدام الشمس اهو يا جماعة، والدنيا الحمد لله. انا عملت كده بس عشان بعض الاشخاص هبقى اقول لكم عليهم دخلوا لي على الواتساب وقالوا كلام مش كويس وكلام مش حقيقي، فانا قلت اثبت لهم واثبت لنفسي يعني. برضو يا جماعة موضوع الشعر ده، اللي بيزرع واللي عايز يزرع بيبقى شوية الموضوع شوية نفساني، لاني طبعا بتبص قدام المراية بتحس نفسك بالنسبة لان انت مش قابل ان انت تبقى اصلع، فالموضوع بيضايق شوية. اديني قدام الشمس اهو والحمد لله، ولا بحط توبيك ولا بحط اي حاجة، وان شاء الله نكمل الحلقة من البيت. السلام عليكم.